السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل شاي المثلث بفكرة سهلة جدا وبسيطة. أتمنى يا رب يكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. زي ما احنا شايفين دي خيوط هيمالايا افريداي بيبي لوكس. هي بتكون اكليريك 100% انتي بيلينج، يعني ما بتوبرش للبنات اللي بيحبوا الحاجات اللي ما بتوبرش. بالنسبة طبعا رقم ابرة الكروشيه 3.5، هي بيكون 273 ياردة، 250 متر، 100 جرام. بالنسبة لإبرة التريكو بتستخدمي إبرة رقم 4 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل. في البداية بكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط على ايديا وارجع لخلف واجي تاني للأمام. مش هجيب الخيط جنب بعض، لا عكس بعض بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى واسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف ايدي الناحية التانية واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفينه. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المتصل بالبكرة ابتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية دلوقتي الا لما اقفلها. طيب ازاي نقفلها يا بنات؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله الرحمن الرحيم. كده بكون ارتفعت سلسلة. طيب بداية السطر عندي بتبتدي بعمود وسلسلة. ارتفاعي للعمود بلفة بيكون 3 سلاسل وبعد منه سلسلة، يعني المفروض هرتفع في بداية السطر 4 سلسلة. السلسلة اللي قفلت بيها الدائرة السحرية بتكون عامل مشترك ما بين ان هي تقفل لي الدائرة السحرية وفي نفس الوقت بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. ولو انا بشتغل غرزة حشو فبتكون هي ارتفاع الغرزة الاولى. لكن زي ما احنا اتفقنا احنا محتاجين 4 سلسلة في البداية، هعتبر دي اول واحدة منهم واكمل عليها كمان 3. كده 2 3 4، وبعتبر نفسي اشتغلت عمود سلسلة. في نفس الفراغ هروح اكون غرزة بف، بلف الخيط على الابرة، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج واسحب لفوق بالشكل ده. دائرة واسعة شوية مش عارفة اشتغل، بضم الخيط بالشكل ده، بشد خيط البداية، بضيق سنتر او مركز الدائرة. كده انا لفيت الخيط ودخلت ولفيت وخرجت وسحبت لفوق مرة. 2، بلف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. 3 4، معايا على الإبرة 9 حلقات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بلف الخيط واخرج من 8، هيتبقى معايا الحلقة الأساسية والحلقة اللي طلعت بيها. هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، باخد سلسلة مسافة وكمان غرزة بف في نفس الفراغ مكونة من 4 لفات، 1 2 3 4. بلف الخيط واخرج من 8 حلقات، ألف الخيط واخرج من حلقتين، سلسلة كمان غرزة بف، سلسلة رابع غرزة بف، سلسلة عمود بلفة واحد. وبكده بكون خلصت او ختمت السطر الاول. طيب كده خلصنا السطر الاول، هل هنسيب بقى الدائرة السحرية كده؟ لا طبعا، بشد خيط البداية بالشكل ده واقفله خالص. بيكون ده طبعا تكوين السطر الاول معايا. غرزة بف، سلسلة عمود بلفة، سلسلة بف، سلسلة بف، سلسلة بف، سلسلة بف، سلسلة عمود بلفة. بنبتدي ب4 سلسلة وفوق السلسلة اللي هي رقم 2 ببتدي 1 2 3 سلسلة بعتبرهم عمود، ورقم 4 بعتبرها مسافة بين العمود الأول والمكان اللي هروح أشتغل فيه. العمود الأول فوق العمود نفسه، فوق السلسلة اللي هي بعد ما بين العمود والبف بدخل أشتغل بف، سلسلة بف. 2 3 4، وأقفل غرزة البف وأخد سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ كمان غرزة بف، سلسلة هسيب تحتها فراغ اللي هي غرزة البف، وهروح هنا عندي بقى في المكان دوت بشتغل عمود بلفة واحد، سلسلة هسيب تحتها غرزة البف، وهروح هنا هشتغل
باف سلسلتين باف. في المكان اللي في المنتصف بشتغل باف سلسلتين باف يا جماعة. كده 1 2 3 4 واقفل غرزة الباف. 1 2 سلسلة كمان في نفس الفراغ، كمان غرزة باف، سلسلة هسيب تحتها غرزة الباف واروح اشتغل عمود، سلسلة هسيب تحتها باف واروح اشتغل في السلسلة اللي هي رقم 4 هنا يا بنات اهي، بشتغل فيها باف سلسلة باف، سلسلة واحدة. الزاوية اللي على اليمين والزاوية اللي على اليسار بيكون ما بين الاتنين باف سلسلة واحدة. الزاوية اللي في المنتصف هي اللي فيها 2 باف، فيها 2 سلسلة ما بين الباف. سلسلة وفي نفس الفراغ هو بشتغل عمود بلفة 1. بختم السطر زي ما احنا شايفين. طبعا خلاص الشال هيبتدي بعد كده يوضح ويبان شكله، وبنبتدي نقرر بعد كده بقى ايه السطور هنشوف ازاي. بداية السطر دايما 4 سلسلة، 1 2 3 4، والف شغل الناحية التانية فوق السلسلة. هنا بقى مش هشتغل بقى زاوية، انا المفروض الزوايا بعد كده هتكون فوق الباف بس يا بنات، فوق السلسلة اللي هي عند الباف، يعني فوق السلسلة دي، فوق السلسلتين هنا، فوق السلسلة هنا. اما باقي الفراغات اللي هتقابلني بتكون عمود سلسلة عمود. كده اشتغلنا 4 سلسلة واعتبرناهم عمود سلسلة، وهنا عمود هاخد سلسلة اسيب تحتها الباف الاولى واروح بقى فوق السلسلة اكون باف سلسلة باف. 1 2 3 4 9 حلقات على الابرة، نلف الخيط ونخرج من 8، اتبقوا 2 بنلف الخيط ونخرج من سلسلة واحدة. وما ننساش النقطة دي ان في الزاوية دي بشتغل ما بين الاتنين باف سلسلة، وفي الزاوية دي بشتغل سلسلة واحدة. الزاوية في المنتصف بس بشتغل 2 سلسلة، كمان باف في نفس الفراغ. شال من الشيلان المثلثة الخفيفة اللطيفة جدا السهلة. سلسلة هسيب الباف واروح اشتغل هنا يا بنات فوق السلسلة عمود، سلسلة بسيب بقى العمود نفسه واشتغل في السلسلة عمود، سلسلة هسيب الباف واروح هنا بقى اشتغل صدفة مكونة من باف سلسلتين باف. وكل باف مكونة من 4 لفات، 1 2 واللي بشتغله على اليمين هو اللي بكرره على اليسار. سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح فوق السلسلة اكون عمود، سلسلة بسيب العمود واشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة بسيب الباف واروح فوق السلسلة اكون صدفة جديدة مكونة من باف سلسلة باف. والسطور اللي جاية اماكن الزوايا بتاعة الباف هي اللي بشتغل فيها، اما بقية الاماكن فبكون عمود سلسلة عمود. سلسلة بسيب الباف واروح اشتغل في السلسلة اللي بعدها عمود. زي ما احنا شايفين احنا ابتدينا بعمود سلسلة عمود، هاخد سلسلة وهروح اشتغل في اخر سلسلة 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، بعمل 6 سلسلة وبروح في اخر سلسلة ارتفاع بشتغل عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين. زي ما كان عندي في البداية بصوا عمودين، في النهاية بردك عندي عمودين. برتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، والف شغل الناحية التانية. العمود اشتغلت فوقيه خلاص زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. هروح اشتغل في السلسلة الاولى عمود، سلسلة هسيب تحتها العمود واروح فوق السلسلة بكون عمود. وفي كل سطر هتبصوا تلاقوا عدد الاعمدة يا بنات زاد معانا. سلسلة بسيب غرزة الباف وفوق غرزة الباف بكون صدفة جديدة من باف سلسلة باف. سلسلة بسيب تحتها الباف واروح فوق السلسلة اكون عمود. عفوا احنا لسه مكملناش الباف بتاعتنا، الصدفة الاول يا بنات.
سلسلة بقى كده، احنا لازم نكمل الصدفة كلها. بسيب الباف واروح فوق السلسلة اكون عمود، سلسلة، هسيب العمود وفوق السلسلة عمود، سلسلة، هسيب العمود وفوق السلسلة عمود، سلسلة، وهتقابلني الصدفة اللي في منتصف الشال. بسيب طبعا الباف تحت السلسلة وبروح فوق السلسلتين اكون باف، سلسلتين باف. وبكمل على اليسار نفس اللي عملته على يمين الشغل. بصوا خلاص الفكرة اعتقد ان هي بدأت توضح معانا وتبان شكل الشال معانا. سلسلة، بسيب تحتها الباف واروح فوق السلسلة بكون عمود، سلسلة، نسيب فراغ ونشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة، هسيب فراغ واشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة، هتسيبي غرزة الباف فوق الصدفة بتكوني باف، سلسلة، باف. سلسلة وفي نفس الفراغ باف كمان. سلسلة، بسيب الباف واروح فوق سلسلة عمود، سلسلة، هسيب بقى العمود واروح اشتغل عمود فوق السلسلة، سلسلة، وفي تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 اشتغل عمود. وبفضل اكرر بنفس السياسة دي او نفس الطريقة دي لغاية ما بوصل لنهاية الشال. زي ما احنا شايفين ان في كل مرة بيزيد معايا الاعمدة والفراغات الشبكة، والصدفة هي بتفضل مكانها زي ما هي، ما بتزيدش يا بنات، لان انا ما بشتغلش غير خلاص الثلاث صدفات اللي احنا شغالينهم دول. برتفع 1 2 3 4. بداية السطر عندي بتكون أعمدة، بعد الأربع سلاسل بسيب بقى العمود الأول وأروح فوق السلسلة التانية دي بشتغل عمود، سلسلة، أسيب تحتها فراغ واشتغل عمود فوق السلسلة، سلسلة، هلف الخيط على الإبرة، أسيب عمود واشتغل عمود فوق السلسلة، سلسلة، هتقابلني بقى هسيب الباف وهتقابلني سلسلة اشتغل فيها صدفة فوق الصدفة. الصدفة الأولى والصدفة الأخيرة فوقيها سلسلة واحدة ما بين الاتنين باف. امتى بشتغل سلسلتين؟ في منتصف الصدفة اللي هي في النص دي. سلسلة، بعد ما خلصت الصدفة هسيب الباف واروح فوق السلسلة اللي بعدها عمود، سلسلة، بسيب العمود واشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة، بسيب العمود واشتغل فوق السلسلة عمود، سلسلة، بسيب عمود واشتغل فوق السلسلة زي ما احنا شايفين عمود، سلسلة، وهتقابلني الصدفة في المنتصف بسيب الباف تحتها واشتغل صدفة مكونة من باف، سلسلتين باف. وبكرر على اليسار زي اللي احنا اشتغلناه على اليمين بنفس الطريقة. بكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية الشال بتاعي بنفس الطريقة، ومش هطول عليكم اكتر من كده. فكرتنا اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وما يكونش فيها اي تعقيد بالنسبة لكم. انا بحب دايما ان احنا نشتغل شغل سهل وبسيط، وخصوصا للبنات المبتدئات. ولو في اي تعليقات اكتبولي وانا من عناية الاتنين، لو في اي توضيح تاني اوضحه. بلف الخيط على الابره بعد ما اخدت سلسله، بروح بقى اسيب الباف واروح لفوق السلسله اشتغل عمود، سلسله، بسيب العمود واشتغل فوق السلسله عمود، سلسله، بسيب العمود واشتغل فوق السلسله عمود، سلسله، بنسيب عمود ونشتغل فوق السلسله عمود، سلسله، بسيب الباف واشتغل فوق السلسله زاويه او صدفه مكونه من باف، سلسله، باف. سلسلة، بنسيب الباف ونشتغل عمود فوق السلسلة اللي بعدها، سلسلة، بسيب العمود واشتغل عمود فوق السلسلة، سلسلة، بسيب العمود واشتغل عمود، سلسلة، في تالت سلسلة ارتفاع بشغل عمود. برتفع دايما 4 سلسلة وبكمل زي ما احنا بنكرر السطور بتاعتنا.
اني فوق السلسله بشتغل عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما بوصل للصدفه، بشتغل فوقيها صدفه زيها بالظبط، وارجع سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما بوصل للصدفه اللي في المنتصف، وارجع سلسله عمود سلسله عمود حتى الصدفه الاخيره، وبنكمل بسلسله عمود سلسله عمود. بيكون طبعا شكل الشال معايا بالشكل دوت لغايه ما توصلي طبعا لحجم الشال اللي انت حباه. الشال ما بيكونش شال كبير جدا يا بنات، الفكره بتكون لشال متوسط الحجم مش كبير قوي. دي كانت فكره الفيديو النهارده، اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.